اخوي ابو شاهين، انت رايح للسوق. اي. وحبيبتك مو وياك. انا ما عندي حبيبه. خليني اكمل. اي. الامر طبيعي، تمشي بالسوق وما حد يعبرك ولا اكو اي مشكله، صح لو كذب؟ ليش ما حد يعبرني؟ يعني العالم تعبرك لين حبيبي. عمار انقذ الموقف، هسه انقذ الموقف، رحمه ما راح يجيب شلون العيد. اليوم تقول تمشي بالسوق ما حد يعبرك الا حبيبتك وياك، يلا يعبروك شنو؟ يا ابن الحلال، بس خل اقول لك، يعني انت مشيت بالسوق وما وياك حبيبتك، احد راح يعايرك؟ احد راح يقول لك ليش حبيبتك مو وياك؟ ما حد راح يحكي. ما عندي زين. حبيبه، والعالم بالسوق ما اذا امشي العالم تتمنى بس يسلم علي، شلون اذا ولا وياي وحده يلا يعبرني؟ طيب ابو شاهين، طبيت للسوق وانت ما لابس نعال، ما العالم راح يقول هذا خبيث؟ حافي، يقولون حافي. اذا شنو هو؟ اذا النعال اهم. ما وصلتني المرحلة والقناعة لا انا ولا الجمهور للي يريد يا ولو يوصل. الله يا ابو شاهين، هاي طاقيتك مال المدير مال المدرسة والله. لحظة ابو شاهين، هسه انت حكيت نقطة ما فهمت عليك، انت تقصد انه الشخص يربي لحية، يعني قصدك انه ليش هذا تاثر بالحب؟ يتاثر في سبيل يستثمر لما الستوريات. يعوف لا تنسى ترى التعويد دمار. وشي اسمه تعويد، احيانا الانسان يتعود. البنية هم ما اسمعني ابو شاهين، التعويد احيانا ما يكون حب، احيانا الانسان يتعود على شخص. إيه، صدقني. انا ادخل وياك من منطلق ما ايه. واحيانا لما يتعلق تعلق ويتعود على شخص يحتاج لفترة حتى ينسى. ليش يقول لك فترة؟ ليش يتعلق؟ شنو هو قرد والبنية شجرة؟ لحظه، ما هذا شيء احنا البشر يابا هذا انا شيء قلب عندنا قلب احنا. مشاعر المشاعر نفس الحب، الحب نفس المشاعر، الانسان انا مرات بالبرنامج مثلا يعني هسه مشاعر بعد خلاص. المشاعر ابو شاهين جدا صعبه، انت الانسان اليوم رايح تجيب طماطه، عجبتك بوتيته، لازم تاكل لحم، الدنيا مو ماكو، ما تقف على شيء، اهم شيء الكباب بالدنيا، لما نطب مطعم لازم تاكل بانيه، هذا منتهين منه، ورا الاكل تشرب شاي، ورا الشاي تشرب نرجيله، هذا تعود، هذا ما تقدر تغيره، ومع بس تكملون. انا انا اخلي نقاط نظام على كلامكم، تفضلوا حتى نتناقش، كمل. يلا. عصير البرتقال ورا الاكل جدا مهم. خلص كملتوا؟ خلاص. تفضل تفضل ابو شاهين، يلا. اثنينكم اليوم اتفقتوا على الرأي، والرأي الآخر اللي دل على شيء فيدل على شيء معين، الاتفاق اللي صار بيناتكم على التعويض، ودخلتوا على منطلق عبد الأمير العمار للشاعر الكبير سعد عذاب، يقول هم علموني البكاء يا ليتهم علموني كيف ابتسم، وأرضعوني لقام الحب من صغر لما علقت روحي بهم فطموني. يعني الإنسان ما يقدر ينفطم بسرعة، مو صحيح؟ سؤال صغير، ليش اليوم اللي يحب وحبيبته او هي تحب وحبيبها ما يرد عليها، يجوز ارتبط او هي لقت واحد احسن من عنده، لان هو خلص 6 اشهر احبك اموت عليك ما طلع بنتيجة وياها، بس يبيع عليها حب، فعافته قال لك يا ابو شاهين، بس مو كل الناس هيجي. صغير، تخليني اكمل عن كمل، بس كمل. نسبه معينه، انا ما ابد ما احكي على الكل. طبعا. أبد ما لازم أحكي، لازم لأن ما هاي ما صار نعمم كلها يعني. سوا. انا ما احكي على اكيد. قلت لك حالات انا شايفها، اللي رب لحيته مقهور واللي متحف حواجبها مقهوره، تسالها تقول لك انا تعودت وتعلقت. يجوز الحفافه ميته. تعلقت او تعلق وتعود. زين، انت اهلك ربوك سنين من انت كيلو لحم لحد ما سووك رجال، باثناء فترة اللي انت منفصل عن البنية متعلق وحزين، تتصل عليك امك هيك تشمر التليفون، ما تقول له شو تريد هسه، هاي انا عايفتني وتريدني اجاوب عليه. يعني امك ما متعود عليها اللي جابتك وحملتك 9 اشهر وسهرت عليك كلها، تتعلق بوحده لقت واحد احسن منك وعافتك. اذا انا هنا ما اقتنعت بمنطلق التعويض. طيب okay، ما انت.